الوادي اللي من حروفه هويتنا، أكبر خطايا زمن سلبه من إشعاره، كان الخطا يوم عنوانه قضيتنا، كم ساعي في دماره جاتك أخباره، يجري بنا الوقت نمشي فوق نيتنا، وكل من كتاب سعيه كبر وجاره، وفي كل يوم نزود في عطيتنا، وراعى البلد لا تحاكى قل مقداره، راحت مراعي البلد من زود طيبتنا، سلبت بحيلة غدر والبيع وطراره، ولا فادوا أهل البلد ولا مطيتنا، قل الحياة من وجيه كنها جداره، ومنسوب مانا تغير في رتيتنا، ويشهد القول عيون فيه فوار، وآخر جنون القضية في بليتنا، أصدر وزير الزراعة نسقي الجارة، ومرمى النفايات فوق أطراف ديرتنا، حتىش لو ماتوا العالم من أخطاره، والمشكلة خطنا ينصف مدينتنا، 50 عام وحنا نعايش أطواره، والوضع عادي وهذه من سجيتنا، الصبر مطلوب وأهل الشرع صباره، والأيام تمضي ونرقب وش هديتنا، أهل البلد هم سببها وانشدوا الحارة، الله يجبر عزانا في مصيبتنا، جرح خفي على الدكتور بسراره، يحذف لنا البايرة من زود قيمتنا، ناس تجينا جبر مهيب مختاره، إلى متى والخيانة في جزيرتنا، منا ومنا ومدلول العلم شارة، وإلى متى نزيد كيتنا بسيتنا، وإلى متى البخل والبيبات هدارة، لأجل الوطن ما نساوم في حميتنا، من جار منا علينا ننفض غباره، دار بناها الموحد هي سفينتنا، من خان راية بلادي ناره وعاره، يبقى الوطن والتحية له منيتنا، الدين لله ولا الناس غداره، ويا رب تنجي السفينة مع بقيتنا، ونعوذ بك من حقود طالب ثاره، ومهمنا طول رحلتنا وجيتنا، مهد الذهب ينعرف وزنه ومقداره، نادر الناهشي الدوسري.